حياكم الله جميعا. على الماشي وعلى السريع، السعال عند الأطفال بشكل عام، السعال يا يكون منشأه تخريش موضعي، مثلا إذا الواحد مثلا تعرض لغبار الطلع يصير تخريش موضعي، يصير سعال جاف بدون قشع، أو يكون سببه التهاب بالقصبات والقصيبات سواء فيروسي أو جرثومي أو أسباب ثانية. اللي يهمني أدوية السعال نوعين، يا تكون أدوية السعال مقشعة، يا تكون مسكنة للسعال، مثبط سعال مركزي أو مثبط للسعال سواء مركزي أو غيره. إذا شخص عنده سعال مع قشع وتعطيه أنت مثبط سعال، فأنت تحبس القشع جوات رئته، فتتكاثر الجراثيم وتخلق له مشكلة أكثر. وبالعكس إذا شخص عنده سعال جاف وتعطيه أنت مقشع، سعال مضاد سعال لكن من النوع المقشع اللي يحل البلغم، فأنت تنتج له بلغم وتخليه يسعل أكثر. فالقاعدة العامة، عندك سعال جاف ماشي، بغض النظر سواء سببه التهابي أو غير، بدك تعطي مضاد سعال بغض النظر بدك تعطي أنتيبيوتيك أو لا. عندك سعال جاف أعطي مثبط سعال عشان ما تنتج قشع. عندك سعال مع قشع أعطيه حال للبلغم أو مقشع مشان يطلع القشع اللي بصدره، تمام، وعالج السبب المستبطن. عند الأطفال عموما تحت ال6 شهور احذروا جدا جدا من أدوية السعال، بالعادة يعطون حال للبلغم تحت ال6 شهور في بعض البلدان يعني، لكن هذا خطير للطفل، لأنه هذا الطفل أنت تعطيه حال للبلغم راح يزيد البلغم عنده، وهو هذا الطفل الصغير تحت ال6 شهور ما يعرف يتقشع ويسعل مثلي ومثلك ويطلع البلغم، فيخنقوا هذا البلغم، يخنقوا هذا السعال ماشي. دائما السعال تحت ال6 شهور عموما يعني يكون في وراه سبب، فلازم تدور على السبب وتعالجه، مو تعالج العرض وتعطي أدوية تضر الطفل. أتمنى الفيديو فادكم، فيديو قصير وإن شاء الله يكون ممتع. حياكم الله، الدكتور مهدي مردود من الحمد.